مرحبا بكم مجددا. بسم الله. اليوم إن شاء الله غادي نبدا لكم بوصفات جديدة، نتمنى أنها تعجبكم. أول حاجة كنصاوبوا شرمولة تاع الدجاج، كنحتاجو فيها قزبر والمعدنوس، ثومة محكوكة، كنحتاجو فيها التوابل ديال الدجاج، وكذلك الزنجبيل، وكنحتاجو فيها الكركم، وكنحتاج فيها الفلفل الأسود، وكذلك الملح. ما كنقووش الملح لأن غادي نعملو حامض مصير أو ليمون مخلل. كنحتاجو فيها زيت الزيتون وعصير ديال حامضة، نص حامضة تقريبا، وكذلك غادي نزيدو عليها شوية ديال السمن الحار، غنخلطوا هذيك التوابل مزيان. كنكونوا موجدين الدجاج غاسلينه مزيان بالملحه والحامض ومغسول مزيان ومسقطر. غادي نجيبوهم غنديروا فيهم هذيك الشرموله ديال الدجاج. كنحاولوا ندخلوا الشرموله في الدجاج كامل في الجوانب من حدا الفخاط. كنديروا شرموله لداخل، يعني كنشرملوا الدجاج مزيان. من بعد كنجمعوا الدجاج مع رجليه كما كتشوفوا. كنجيب الطنجرة ديالنا اللي غنطيبوا فيها، كنحط فيها التوابل، البقيه ديال التوابل. كندير زيت الزيتون غير شويه، منقويش. كنحزم الدجاج ديالنا بخيط ابيض، خيط ديال طياب، باش الدجاج ما يتفرتكش. ملي كنحزموه كنحطوه في الطنجره، وهذيك البقيه ديال التوابل كنزيدها على الدجاج اللي بقات عندي في الصحن. كنحط الطنجره على النار وكنخلي الدجاج يتقلى. كنقطع الكبده والعنق والكمسه والقلب لطريفات، وكندير فيه من نفس الشرموله اللي صوبتها. كنزيد شويه ديال الزيت العود، كنخلط مزيان، وكنزيد عليهم البصله كتكون بزياده. هذه هي اللي غنصوبوا بها ان شاء الله الدغميره يطيب وحده. كما كتشوفوا الدجاج ها هو تقلى مزيان في هذيك الشرموله ديالته. من بعد زدنا عليه البصله، غادي نخليه يتقلى فيها. كما كتشوفوا شرموله كطيب في بلاصه. وكذلك كنوجد الروز اللي كنسلقو باش غندير به السلطه. هاد الدجاج ديالنا تقلى في البصله. دابا غادي نزيد فيه قياس تاع الماء، ما نكترش بزاف، حساب واحد كاس كبير.
وغادي نخليه يطيب. هذا هو الحامض اللي كنت وريتكم الطريقه ديالو، اللي صوبته مرقد دابا ولا جاهز، هو اللي قطعته ودرته مع الدجاج ومع كذلك التغميره. غادي ندوزو المرحله الثانيه وهي الديسير ديال الفواكه. خديت البرتقال، الموز، الجاس، الفراوله، التفاح، لافوكا، وكذلك خديت عصير ديال الليمون. قطعت هذيك الفواكه مربعات صغيورين، خديت واحد السكيره حطيت فيها الفواكه اللي قطعتهم، وكملت التقطاع ديال البقيه ديال الفواكه. غادي نقطع الفواكه كلها، غنخلي فريزه واحده او فراوله واحده. كما كتشوفوا ديك الفريزه اللي خليت قطعتها يعني طوي على طول، يعني طويله. خديت زليف وحطيت فيهم هذاك الفواكه ديالنا، هي الفواكه مفيدة بزاف، خصوصا انك تبقى يعني ما مطحوناش، كتكون احسن ومفيدة وفيها شكيلات كثيرة، يعني شي حاجة مزيانة للصحة، والانسان ياكلها قبل ما يبدا يتغدى. خديت هذوك الطريفات ديال الفريز اللي خليتهم وحطيتهم كديكور الفوق، وعصرت واحد الليمون ونسيت ما صورتوش وكبيته على هذيك الفواكه كما كتشوفوا. دابا غندوز للمرحله الثانيه وهي المرحله ديال السلطه. اول حاجه كنكون وجدنا الروز، سلقناه نشفناه، الخس تا هو كذلك تغسل ونشف، وخدينا الروز درنا فيه سمك ديال التونه، درت فيه الذره، مايونيز، الملح، الفلفل الاسود، كمون، عصير الليمون، ودرت فيه زيت الزيتون. هانتوما كتشوفوا معايا كيفاش. ها هو الفلفل الاسود، ها هو الملحه، ها الكمون، حاطين المايونيز والذره، وحاطين حتى سمك التونه. ودابا غادي نعصر حامض، زدت زيت الزيتون. غادي نحرك هاد المقادير كلها مع بعضها مزيان. غادي نجيب واحد المول ديال الحلوى، الكيكه اللي كنديروها متقوبه من الوسط، كندهن هذاك المول بالزيت مزيان من الجوانب كلها،
وكنوجدو حدايا. من بعد كندير فيه هذيك الروز اللي صوبناه، كنضغط عليه مزيان. كنكون وجدت التبصيل، حطيت فيه الخص في الجوانب، وكنحاول انني نقلب هذيك اللاطه في التبصيل. كما كتشوفوا هاد الدجاج حيدته وديته الفران باش يتحمر. دابا نكمل معكم السلطه. قلبت هذاك الصحن، كنحاول معاه لانه ضروري بعض المرات كيتعوج شويه، ولكن غادي نحاول انني نقادو بيديا. غير شويه ديال الخاطر كنقاد كلشي. خديت الجزر، درت فيه شويه ديال الفلفل الاسود، الكمون، شويه ديال الملح، عصير ديال الحامض كيف العاده، وزيت الزيتون، وخلطتهم. وكذلك البطاطس هي غندير معها نفس الشكل، حتى هي نفس المقادير: الملح، الفلفل الاسود، كمون، شويه ديال عصير حامض، زيت زيتون. كما كتشوفوا خديت البطاطس درتها في الجناب. انا وريتكم الطريقه البسيطه ديالتي، وكل واحد يمكن ليه يزوق بالطريقه اللي بغى. كنت مقطعه طماطم وشويه الفلفله، خلطتهم مع بعضياتهم، درت فيهم شويه الملح، شويه ديال زيت الزيتون، شويه ديال الكمون، ومن بعد شويه ديال الحامض. ومن بعد حطيتهم حتى هما مع التبصيل ديال السلطه كما كتشوفوا. قطعت الخيار دوابر، وحطيتهم على شكل وريضة الوسط. هذه السلطة بسيطة بمكونات عندك، وممكن الإنسان أنه يعني إذا كان عنده شي حاجة أخرى ممكن أنه يحطها. فأنا خدمت بالحوايج اللي عندي في الدار. خديت الزيتون الأسود حطيته حتى هو زوقت بيه. كنتمنى أنها تكون عجبتكم. دابا غادي ندوزو
المرق ديالنا. كنا حيدنا الدجاج حطيناه في الفرن باش يتحمر، خليت المرق يتشرب. ملي بدا كيتشرب عندنا زدنا فيه الزيتون كما كتشوفوا. الزيتون كيتزاد في اخر مرحله، يعني ما كيطيبش بزاف. ها هي التغميره ديالتنا تعسلات، نشفات مزيان، خاصها تنشف ما يبقاش فيها حس الماء. الخبز حتى هو كنت عجنته خبز كامل، ما حيدش منه لا نخاله لا حتى حاجه. بديت كنوجد في الطابله لان قربوا الضيفان يدخلوا، وجدت الديسير اللي غادي تحط في الاخير. واحد الموزه كاع ما بغات توقف، فاضطريت انني ندير ليها العود ديال السنان. كما كتشوفوا كل مره طيح والو واش بغات تقاد. يعني غادي نزيد ان شاء الله الفريز في الاخر. دابا غندوزو تقديم ديال الطبق ديال الدجاج. الدجاج هو تحمر، حيدنا منه هذاك الخيط. دابا حطيناه كنصب المرق في الجوانب وفي الوسط كما كتشوفوا. المرق خاتر، صراحة جا لذيذ لذيذ لذيذ. جربوه وردوا عليا الخبر. كنتمنى لا عجبكم الفيديو، ما تنسوناش من الاشتراك، الضغط على زر اللايك، وبالصحة والعافية.